التلميذ الذي تلا الآيات البينات من ذكر الحكيم هو التلميذ بشطاط عبد الباسط، وهو نموذج تلميذ المدرسة العمومية، نشكره على تلك التلاوة الرائعة. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السيدات والسادة ضيوف المهدي بن بركة الكرام، كل واحد باسمه ولقبه، الزملاء والزميلات أطر المؤسسة التعليمية، أبنائي وبناتي التلميذات والتلاميذ، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نشكركم بداية على تلبيتكم دعوة الحضور إلى المؤسسة، ونرحب بكم في هذه الأمسية التربوية الثقافية الفنية، ونشكركم على ترككم لأشغالكم والمجيء إلى هذه الثانوية، وهو بالنسبة للثانوية شرف كبير. أيها الحضور الكريم، لا يخفى عليكم أن المدرسة تقع في صلب المشروع المجتمعي، اعتبارا للأدوار التي عليها النهوض بها في تكوين مواطنات ومواطني الغد، وفي تحقيق أهداف التنمية وضمان الحق في التربية للجميع. غير أن قيام المدرسة بهذه الأدوار يستلزم تطويرها الدائم في إطار من التفاعل الإيجابي مع المحيط المتغير باستمرار، حتى تتمكن من تطوير قدرات المتعلمين في التعبير والتواصل والحوار، وفي ثقافة المبادرة والبحث والابتكار والتسامح وحب الغير، تحقيقا لهدف أساسي سطرته الرؤية الاستراتيجية للإصلاح، المتمثل في تقوية الاندماج السوسيو-ثقافي للمتعلمين عبر عدة وسائط، لعل أهمها برامج التواصل والتثقيف والترفيه المصاحبة أو الموازية للعملية التعليمية. من هذا المنطلق وتأسيسا عليه تأتي مبادرتنا المتواضعة هذه، والمتمثلة في تأسيس نادي سينمائي نطمح إلى جعله تجربة رائدة قابلة للتعميم في بقية المؤسسات التعليمية. وتأتي هذه المبادرة ضمن مشروع متكامل للمؤسسة قيد التطوير، يتضمن شقا للدعم الاجتماعي والتربوي لمن هم في حاجة إليه، وهذا المشروع يتم بشراكة مع جمعية آباء وأولياء التلاميذ، وكذلك جمعية مؤسسة عمر بن عبد العزيز، يتم من خلاله دعم مجموعة من التلاميذ الذين يعيشون حالة هشاشة. والشق الثاني من هذا المشروع، والذي كذلك نحن بصدد تطويره، هو تنشيط الحياة المدرسية للمؤسسة، ونقطة ارتكازها هو النادي السينمائي الذي نحن الآن بصدد تأسيسه. ويأتي اختيارنا للنادي السينمائي كنشاط أساسي في هذا المشروع لاعتبارين أساسيين. الاعتبار الأول هو توفر المؤسسة على أطر وكفاءات أساتذة وتلاميذ يسمح تكوينهم السينمائي والثقافي والفني وتجربتهم الجمعوية بإرساء آليات للتنسيق وإقامة الجسور بين المؤسسة والبنيات الثقافية والاجتماعية الموجودة في المجال المحلي. والاعتبار الثاني هو كون الصورة تغزو الآن كل الفضاءات التي يعيش فيها التلميذ، وبالتالي هناك حاجة ماسة إلى ربط المدرسة بالسينما. إذا كان التاريخ كما يقول أحد المهتمين بالعلاقة بين السينما والمدرسة، إذا كان التاريخ يحاسب الآن بشدة من تخاذلوا في تعليم الناس الثقافة المكتوبة، فإنه لن يكون رحيما مع كل من تهاون في تعليم التلميذ وتعليم نساء ورجال الغد لغة السينما ولغة الصورة التي أصبحت هي اللغة السائدة الآن في العالم. إذا من هذا المنطلق قلنا بأنه يجب نشر هذه الثقافة، ثقافة الصورة التي يقضي التلميذ سواد يومه في علاقة معها. ختاما حتى لا أطيل عليكم، أشكر جميع الذين شرفونا بالحضور، أشكر جمعية سينما غريب وعلى رأسها الأخ سلي خالد وكافة زملائه الذين قدموا لنا الدعم الكامل لإنجاح وإنجاز هذه المبادرة. نشكر كذلك جمعية آباء وأولياء التلاميذ بالمؤسسة التي نجدها دائما بجنبنا في جميع الأنشطة. نشكر جمعية مدرسي اللغة الفرنسية آميف. نشكر وزارة الثقافة التي ستشاركنا في هذه المبادرة وفي تأسيس هذه التجربة. بطبيعة الحال
دون أن نتقدم بالشكر إلى المديرية الإقليمية لوزارة التربية الوطنية، باعتبار أن المديرية هي خيمتنا الكبرى ونحن جزء منها، وما ننجزه هو في الحقيقة إنجاز للمديرية الإقليمية. وشكرا. الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. حقيقة ما وجدناش كلمة، ولكن أريد أن أعبر بعفوية ومصداقية في هذا الحفل الباهج. بداية كما قال المقدم، فأيقونة هذه المؤسسة سي شحلال، وأنا شخصيا أريدكم أن تصفقوا كثيرا على سي شحلال، لأنه يمثل نموذج ومثال، والمثال ناجح للمدرسة العمومية. شكرا لك سي شحلال على ما تقوم به من أجل المدرسة العمومية. وأنا أعرف شخصيا أن السيد المدير بطاقمه التربوي والإداري يحملون هم هذه المنظومة، ويقومون بكل ما في وسعهم لإنجاح كل التظاهرات التربوية والثقافية بهذه المؤسسة. ليس غريبا أن نأتي إلى هذه المؤسسة الناجحة، فهي دائما متميزة بإدارتها، متميزة بجمعية آبائها، متميزة بأساتذتها، متميزة بكل ما تقوم به. فلقد عودتنا ثانوية المهدي بالبركة دائما النجاح والنجاح المتميز، النجاح الهادف الذي يخدم المتعلم وأسطر يخدم المدرسة العمومية. فشكرا لكم، وهذا افتتاح هذا المشروع دليل إضافي على ما تقومون به من أجل هذه المؤسسة، وحتى نثمن هذا المجهود الذي تقوم به هذه المؤسسة. ففضلت أن نقول هذا الخبر الآن. هنيئا لكم على جائزة حصلت عليها المؤسسة في إطار البيئة، وهي جائزة أحسن محيط بالمؤسسة التعليمية، وستحصلون على هذه الجائزة في حفل جهوي سيتم في مدينة بركان، في مدينة بركان. وحصلت ثانوية المهدي بالبركة على جائزة أحسن محيط بالمؤسسات التعليمية. فهنيئا لكم مرة أخرى، وهنيئا للجميع، وشكرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشيت على رجليا وشحال بكيتي
كيتي يا عيني شحال نضرب ومشيت على رجليا وشحال بكيتي كيتي يا عيني جنوني قالوا لي اصبر قلت الصبر عيالي في الصبر نسيت ذلي وهواني قالوا لي اصبر قلت الصبر عيالي في الصبر نسيت ذلي وهواني جنوني حبوني بدوني لا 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 الدنيا المرة نسها ضيعين والعيشة الحرة مشات معلولين الدنيا الحرة نسها ضيعين والعيشة الحرة مشات معلولين جنوني حمقوني جنوني حمقوني ماذا أسايا أن أقول؟ اللي يمكن نقول نتمنى إن شاء الله التوفيق لهذا النادي إن شاء الله باش يرفعوا من المستوى ديال الفن في بلادنا بصفة عامة وبصفة خاصة السينما اللي كتلعب دور كبير في الحياة اليومية ديال المجتمع. فنتمنى لهم التوفيق وانا راني معاهم اذا احتاجوني راني كاين ونتمنى لهم التوفيق والشكر. السلام عليكم السادة، كل باسمه كل بصفاته. أبنائي التلاميذ، مرحبا بكم في هذه الأمسية السينمائية اللي غادي خلالها نشوفوا واحد الفيلم قصير اللي هو الصمت الكبير لو غران سيلونس، اللي كان الانتاج ديالو سنه 2013 واللي ما دارش بزاف على المواقع، ما دايرش تقريبا على مواقع يوتيوب. قبل بغيت غير نعطي واحد النبذه على الجمعيه، وقبل ما نعطي نبذه على الجمعيه نتمنى ان اعضاء الجمعيه الحاضرين يتفضلوا معايا، السي قريش، السي فريد، السي حماس ولا السي ما مشى دونك هما اعضاء الجمعيه، بعض اعضاء الجمعيه لان البعض منهم غايب لظروف طارئه. غير المهام ديال الجمعيه السي قريش نائب الرئيس وهو المدير التنفيذي لكاع الاشغال ديال الجمعيه وخاصه المهرجان، السي فريد بوجيده اللي هو الكاتب العام ديال الجمعيه واللي في نفس الوقت هو المدير الفني ديال المهرجان السينمائي المغربي، السي املاح اللي هو مستشار مكلف بالانديه السينمائيه والورشات التكوينيه واللي عنده واحد التجربه كبيره وغادي يكون عنده واحد
البصمه خاصه على مستوى الثانويه، لان كنعرفوا شنو كيخدم وكيشتغل في الظل. والسي حماس اللي هو مستشار ايضا بالجمعيه ومكلف حتى هو بالندوات وبالاشتغال مع الجمعيه. فريد بوجيده اللي هو في نفس الوقت دكتور وناقد سينمائي، راه كيكتب هاد الايامات راه نستوى يكمل اعطاب السينما المغربيه، كيتكلمنا غير على الاعطاب ما يتكلمناش على الجوانب الايجابيه. اذا بغيت غير نعطيكم واحد النبذه على الجمعيه وشنو كدير. جمعيه سينما مغرب هي الجمعيه المنظمه للمهرجان المغربي للفيلم. المهرجان المغربي للفيلم اللي هو مهرجان تحت الرعايه الساميه، ولا شك ان الكثير منكم اللي حضر المهرجان دابا من بين المهرجانات الكبرى في المغرب، يصنف مع 3 أو 4 مهرجانات الكبرى في المغرب اللي شق طريقه. دابا غير بغينا نستغلوا هذه العلاقات اللي دارتهم جمعيه سينما مغرب، لا على المستوى الوطني لا على المستوى الدولي لا على المستوى المحلي، لجلب واحد التعاون بناء مع جميع المهتمين بالسينما، مع جميع المشتغلين بالسينما. وهذا الان ولا سهل، لان دابا باش نستضيفوا مخرج ولا ناقد ولا منتج ولا ما بقاش قضيه صعيبه، خاصه ان جمعيه سينما مغرب كتربطها شراكات كبيره، شراكات مع جمعيه المنتجين، مع جمعيه المخرجين، الان مع جمعيه النقاد، والان رحنا غادي نديروا بعض الشراكات الجديده في ظل واحد النضال اللي من المفروض مجموعه تناضل عليه، هو اننا بغينا نديروا واحد الماستر في السينما هنايا، وعندنا شراكه مع جامعه محمد الاول. كاين اتفاق مبدئي دابا رحنا في اطار البحث عن الفريق اللي غادي يقدر ذاك الماستر، باش ما يكونش شي ماستر شكلي، يكون الماستر اللي فيه التعاون. وهذه العلاقات اللي عندنا مع الجمعيات العامله في الميدان هي اللي غادي تاكد هذا الدور اللي تلعبوا الجمعيه على الساحه الجهويه. الور بالنسبه للفيلم، انا الفيلم علاش لو كرون سيلونس كان السي املاح اقترح عليا نديروا الفيلم ديال الخاوه، قلت له لا نديروا لو كرون سيلونس. لو كرون سيلونس هو الفيلم المناسب في هذا الوقت. نتوما كتشوفوا هذه الجريمه النكراء اللي صرات في مراكش، ان الارهاب بدا يتفشى بواحد الصوره ما عمرو كان بحال هذا الشكل. هذا التطرف اللي كاين نورمالمون بعيد على الثقافه ديالنا، وانا كنهني المؤسسه لان بهذه الانشطه بحال هكا، لان رحنا واخا نديروا رجل الامن لكل مواطن، راه المقاربه الامنيه لا تجدي، راه خصنا الا ما دخلناش بالعلم وبالثقافه لا يمكن ان ننجح في المسعى ديالنا. لهذا انديه بحال هذه اللي كما قال السي شحلال خصها تعمم على جميع المؤسسات. الجمعيه دائما ماده اليد ديالها انها تشتغل في هذا الباب، هي اللي غادي تساعد على اننا نحسنوا هذوك الوليدات ديالنا انهم ما يمشيوش لذوك البراكين ديال الارهاب. اذا الفيلم يناقش واحد الفكره اللي في الحقيقه راها هذه الفكره ديال هذا الوقت. نتمنى انكم تشوفوا الفيلم، وبعد الفيلم غادي تكون مناقشه، وغادي اي واحد حنا مستعدين لاي تسكيت. شي واحد من الجمعيه بغى يقول شي حاجه ديال لو كرون سيلونس ديال سي خالد سليك، كنت انا اقترحت له الخاوه. الخاوه ببساطه هو فيلم عنده واحد الشعبيه كبيره، وفي ما ننساش مدينه وجده تزخر واحد الطاقات في مجال بيان سور خالد سليك، كاين اجاسر حضر اجي تعال هادو الناس اللي خصكم تعرفوهم ديال السينما اللي تشاركوا بافلام بداو جوائز مهرجانات.